هلا شباب، هلا بنات، كلكم تدرون صار لي 3 شهور ما ناشر ولا فيديو بهاي القناة، وهذا الشيء صار لي سبب خارج عن ارادتي، لان القناة تعرضت للابلاغات وتوقفت الارباح بيها. وتدرون كلش زين بدون الارباح لا اقدر استمر ولا الفيديوهات راح تجيب مشاهدات، لان خوارزمية اليوتيوب هيج تشتغل. فالحل الوحيد اللي بيدي هو ان ارجع لقناتي الاولى والاساسية واللي اغلبكم ما يعرفها. اسم القناة هو اكتوبر او اوسي تيوبر، وهاي الصورة قدامكم والرابط راح يكون بالوصف واول تعليق. طبوا للقناة واشتركوا بيها، وكل جمعة الساعة 7 راح تنزل حلقة جديدة. اما مستقبل هاي القناة واللي اسمها ريكتوبر واللي دا تشوفون بيه هذا الفيديو، فبعد ما تنحل مشكلة الارباح اكيد راح اسوي محتوى خاص ومختلف عن القناة الاساسية اللي اسمها اكتوبر، فيعني لا حد يشيل الاشتراك. اكرر باختصار شديد كلش، هاي القناة توقفت ما اقدر انشر بيها بالوقت الحالي. اللي اريده منكم ان تشتركون بقناتي الاساسية واللي جاي انشر بيها باستمرار. واني اسف كلش دا احس روحي مسوي لكم قلق وجاي انتقل من قناة لقناة، لكن صدقوني هذا الشيء مو بايدي. فشكرا للجميع، واتمنى تروحون تشوفون ايش صار بسالفتي ويا بلانا والمحتوى الهابط بقناتي الاساسية واللي رابطها راح يكون بالوصف واول تعليق. هذا كل اللي عندي، فنلتقي بذيك القناة، وهاي اخر بوسة لخشمك.